صباح الخير أو مساء الخير حسب الوقت اللي بتشوفوني فيه. النهاردة هنعمل مع بعض ألذ وأحلى وصفة كلنا بنحبها، مفيش حد في العالم كله ما بيحبهاش، وهي الدونت أو البونبولوني المحشي شوكولاتة. هنعمله من الألف للياء، من أول العجينة لحد الكريمة، وهقولك السر الأساسي اللي فعلا ممكن ما سمعتوش من حد قبل كده، عشان خاطر العجينة معاكي تفضل هشة وطرية لحد آخر قطعة من الدونت لو اتبقى طبعا. وازاي تعملي الخط الابيض الجميل اللي بيبقى ما بين التحمير كده واللون بيبقى شكله تحفة جدا. تابعي معايا الخطوات واسمعي مني الفيديو للاخر، بجد هتعملي احلى والذ دونت في البيت احسن من بره بكتير. نبدأ مع بعض الطريقة ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة عندي الخميرة يفضل تكون خميرة بيرة اللي هي العجينة، احط عليها السكر وبعدين احط اللبن بدرجة حرارة المطبخ او دافي بس ما يكونش من التلاجة، وبعدين احط عليه 3 أو 4 معالق من الدقيق واقلبهم كويس قوي مع بعض واغطيهم واخليها على جنب نص ساعة بالظبط تخمر الخليط اللي احنا عملناه ده. وعلى جنب عندي الدقيق احط عليه شوية من الملح، معلقة صغيرة ومعلقة صغيرة من اللبن البودر ده اختياري. نيجي للدقيق، اهم حاجة في العجينة او الحاجات اللي بتكون فيها خميرة استخدمي دقيق يكون قوي. لو متاح عندك الدقيق ده مكتوب عليه دقيق مانيتوبا ده الاسم بتاعه، حتى مكتوب عليه للحاجات اللي بيكون فيها خميرة، ده تستخدميه مع الدقيق العادي مش تستخدميه لوحده. وبيكون كمان نسبة البروتين فيه 13 جرام، يعني قوي، دقيق فيه قوة. الدقيق ده دقيق لجميع الاستخدامات، بيكون البروتين فيه مكتوب عندك 11 فقط، فبيكون شوية أقل. ده بيتستخدم لأي حاجة، وللكيك الأسفنجي والبسكوت، الكيك الدقيق اللي قدامكم ده. هاخد نص كمية الدقيق من الدقيق قوي ده ونص الكمية التانية من الدقيق العادي متعدد الاستخدامات. عندي هنا بيضة وصفار بيضة حطيت عليهم فانيليا، وهنا العجينة اللي انا عملتها بقت كريمة واختمرت وبقت يعني قوامها حلو قوي. انزل عليها بالبيضة وصفار البيضة وكمية الدقيق. المقادير كلها هتلاقوها مكتوبة في صندوق الوصف وجميع الملاحظات عشان خاطر ينجح معاكي العجينة. هعجن المكونات دي كلها مع بعض، وبعدين اضيف عليهم معلقة كبيرة من الزبدة الطرية واعجنها كويس قوي. اعجن في العجينة سواء بايدي او في العجان مدة ما تقلش عن 10 دقايق. اعجنها كويس قوي بحيث ان العجينة بتاعتي تبقى ناعمة وتمط معاكي كده وتشد. لقيتها هنا شوية خشنة، اعجنها كمان مرة. هنا نعمت معايا شوية افردها كده واعجنها بايدي برضو كمان يعني دقيقتين 3 كده، وبعدين انعم في العجينة واخليها في طبق تخمر براحتها. في المرحلة دي طبعا دلوقتي الجو حر، هنخليها تخمر ساعة واحدة بالظبط مش اكتر من كده، في مكان دافي تحطيها في الفرن وهو مطفي، او لو بتعملي حاجة مثلا على البوتاجاز خليها جنبك هتخمر معاكي بس مش اقل من ساعة. اقل من كده يعني لا، تخلي الخميرة تخمر، العجينة اقصد تخمر ساعة بالظبط، واغطيها كويس قوي واخليها تخمر براحتها. نعمل مع بعض الكريمة. عندي 4 من صفار البيض حطيت عليهم كيسين من الفانيليا، و4 معالق من السكر، و4 معالق من النشا. لكل بيضة بتاخد معلقة من السكر ومعلقة من النشا. وعندي 4 كوبايات من الدقيق كله على البارد. اقلبهم كويس قوي كده واخدهم على نار متوسطة مع التقليب المستمر لحد لما احصل على كريمة قوامها ناعم زي ما انتم شايفين. هاخد نص الكمية، انا هعمل يعني شوية بالفانيليا وهعمل شوية بكريمة الشوكولاتة، والكريمة سخنة معايا في الحلة لسه احط عليها حوالي ربع كوباية من الشوكولاتة الخام واقلب كده والكريمة سخنة، واحطها في طبق تاني واغطيهم الاتنين كويس قوي عشان ما يعملوش قشرة وادخلهم التلاجة يبردوا. العجينة هنا خمرت كويس جدا زي ما احنا شايفين. التخمير بتاع العجينة اهم حاجة في المعجنات اللي بيكون فيها خميرة. اهبط كده العجينة واخدها كمان على الترابيزة اللي هفرد عليها، اهبط كل التخمير اللي انتوا شايفينه ده واعجن فيها كمان كده دقيقة واحدة بس عشان خاطر انعمها معايا واخليها تبقى سهلة الفرد.
ارش شويه دقيق صغيرين كده وافردها كويس قوي. هوريكم السمك اللي المفروض البومبولوني او الدونات ينفرد بيه، لا اقل ولا اكتر من كده، عشان يديكي القوام او السمك المظبوط والشكل المظبوط زي ما بتشوفيه بره بالظبط. هو ده السمك المفروض تعمليه العجينة أو تفرديها بيه، وتضغطي كده بالقطاعة بتاعتك حسب الحجم اللي انت عاوزاه. عاوزة تعملي دونت وتجيبي كده غطا ازازة وتخرميها من النص زي ما تحبي. احنا هنعمله النهاردة بومبولوني اللي هو مقفول بالشكل ده زي ما انتم شايفين. اخد العجينة الباقية وأعجنها شوية واغطيها واخليها في جنب تهدى شوية دقيقتين 3 عشان افردها تاني. والعجين اللي انا قطعته اخد صينية واحط فوطة واخليه كده يخمر لمدة نص ساعة كمان بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. لازم تجيبوا فوطة وصينية وتحطوها عليها. لو حطيتوها على يعني حاجة مدهونة بس او مرشوشة بالدقيق هيلزق، واما يخمر العجينة هتلزق فيها وهتيجي تاخديها بايدك صوابعك هتعلم والتخمير هيضيع منك خالص. هنا بقى الزيت انا مسخناه على نار متوسطة، وبعدين اما حطيت البومبولوني او الدونات حطيتهم على نار هادية زي ما انتم شايفين كده، وخليهم بقى يتقلوا براحتهم خالص. وهنا في المرحلة دي اخدت حتة عجينة وما فردتهاش، اخدت كور صغيرة كده وهحطها برضو على الفوطة تخمر. هتشوفوا معايا هيكون شكلها عامل ازاي. واول ما ياخد لون اقلبه على الجهة التانية على طول زي ما احنا شايفين. اهم حاجة عشان توصلي للخط الابيض اللي بقول لكم عليه لازم الزيت يكون هادي كده بالشكل ده. شايفين العجينة اول ما تاخد لون اقلبها، مش اقلبها بمعلقة ولا بشوكة. لو عندك العود الخشبي ده او بمعلقة خشب تقلبي بيها كويس قوي عن الشوكة او معلقة. زي ما احنا شايفين هياخد اللون الذهبي الجميل اللي احنا شايفينه ده، والخط الابيض موجود في كل كمية كان فيها عشان اتقلى كويس صح، التخمير بتاعه صح. اخدها بقى وهي دافية كده احطها في السكر. عايزة تحطي عليها صوص شوكولاتة، عاوزة تحطي عليها كراميل، ده طبعا اختياري. احنا هنعمل النهارده البومبولوني الكلاسيك اللي احنا بنشوفه في المحلات. حاجة والعجينة تكون دافية، يعني تطلعيها وتحطيها على المناديل الورقية وبعدين يدوبك تاخديها وتحطيها في السكر على طول عشان السكر يلزق فيها. ودي كانت أول كمية قالتها. هاخدها بقى أفتحها من الشكل النص اللي انتوا شايفينه ده، وبعدين أحط فيها كريمة الشوكولاتة اللي احنا عملناها. زي صدقوني بجد طعمه حلو جدا جدا وطري جدا حتى لتاني يوم لو قعد. طبعا طعمه خطير. تحطي عليه كمان سكر بودرة، وهنا حشيت واحدة بالكريمة بالفانيليا، طري قوي وهش جدا. وكل الملاحظات والحاجات اللي انتي المفروض تعمليها هتكون مكتوبة تحت المقادير، لازم تقريها وتاخدي بالك منها عشان يطلع معاكي ناجح ويبقى طري. ولو انتوا مثلا اتبقى منكم واحدة ولا 2 ولا 3 تحطيها في علبة محكمات الغلق وتدخليها التلاجة، وممكن كمان في الميكروويف بيدوبك بس تدفيها كده هتلاقيها طرت معاكي خالص وبقت يعني زي ما بنقول كده زي الملبن. شايفين شكله مش محتاج اي كلام. هنا كنت عايزة يعني اعمل طبقة مقرمشة كده ومتكرملة. جبت المسدس اللي هو بيسيح السكر وبدأت اسيح السكر اللي على البونبولوناية الجميلة اللي احنا شايفينها دي. كانت حلوة مش وحشة بس يعني ما تجربوهاش. نيجي بقى للطبق الجميل العظيم اللي احنا شايفينه ده. يعني كان تحفة والله. لو قعدت أحلف أقول لكم إن دي فعلا طريقة ناجحة جدا. المقادير مظبوطة جدا، نوع الدقيق مهم قوي قوي، التخمير مهمة جدا جدا، وكمان القلي. 3 حاجات مهمين جدا لازم تعمليهم عشان خاطر ينجح معاكي ويبقى معاكي طري زي ما انتوا شايفين كده. يعني مش محتاج كلام، طري وهش يعني كل حاجة فيه حلوة. الخط الأبيض باين في كل الكمية اللي أنا قالتها. وهنا كمان رشيت عليه سكر بودرة. كان شكله خطير جدا. أتمنى أن انتوا تجربوه بجد لأنه فعلا حلو قوي. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة أو في صفحة الفيسبوك.